دابا فيقنا ثاني الزلزال، كان بواحد الشدة اللي قل شوية من المرة الاولى، ولكن هو كيكونوا ارتدادات، ولكن هذا الارتداد اللي وقع دابا كان خلع الناس بزاف وخرجوا للشارع. اليوم 14 الخميس في الصباح عند وقيته صلينا الفجر، عاوتاني سمعنا القضية تحركات. الله يلطف بنا، هذا هو المعقول. خرجنا، اش غادي نديرو؟ ما كاين ما دير. اللهم تخلي هذيك البراكه وتخرج لبرا، اش غادي دير؟ حنا دابا خارجين لبرا كنتسناو لطف الله تبارك وتعالى. حنا متطوعين، جينا مولا تيما قافله، واحد القافلة ديال هادشي ديال الزلزال سميتو، وجينا حنايا بتنا هنا في واد الرحيل وتحركت بنا الارض. مع ديك جينا من الجامع، صلينا من الجامع ان شاء الله داكشي اللي قبل، وجيت نعس تما كحسيت بالارض ضربت بيا. كنت في المنزل ديالي حتى حسيت بالهزه.